ابدا لا، مفيش خلاف مع تامر. تامر نجم كبير وانا بحبه على المستوى الشخصي والمستوى الفني، يعني مش هنهزر. تامر يعني نجمنا، يعني نجم مهم في الوطن العربي. بس هنا حصل سوء تفاهم، وانا عندي مشروع، وده مشروعي. ده مش مشروعي، ده ابني. والمشروع ده انا كتبته بعد فرقه ناجي عطا الله وسجلته 2017، وقدمته لشركات الانتاج الكبيره. وساعتها لما قدمته كانوا شايفين ان مشروع البطل الخارق، كنت عايز اعمل اول هيرو عربي او اول بطل خارق عربي. كانوا شايفين الموضوع ده بعيد عننا ومش شكلنا ومش شبهنا وبتاع. بعد كده فوجئت ان في اعمال بتتعمل سواء دراما او سينما بتتكلم عن الابطال الخارقين، وتجاهلوا مشروع احمد فهمي تماما. لغايه ما فوجئت من يومين بخبر بطل خارق التوأم. لا، ده الخط العريض بتاع مشروعي، وهو ده اللي انا مقدمه. بس فانا حاولت اتواصل مع تامر واتواصل مع الناس اللي حوالين تامر. للاسف ما عرفتش اوصل لتامر لان تامر بيغير رقمه على طول. تواصلت مع بعض الناس اللي حوالين تامر ومستني الرد في هذا الموضوع، لاني ده مفيش حاجه اسمها، يعني صعب قوي توارد الافكار في الخط العريض بتاع الفكره توأم وبطل خارق. فده ابني ومشروعي يعني. مفيش حاجه اسمها، يعني صعب قوي توارد الافكار في الخط العريض بتاع الفكره توأم وبطل خارق. فده ابني ومشروعي يعني. وممكن يبقى طبعا، ممكن يبقى، وده اكيد ان تامر ما عندوش معلومه ان ده مشروعي.